فمشاهدينا نحن بسهرة عيد عملنا جولة بمدينة درعا وعيدنا على الأطفال وسألناهم شو اشتروا للعيد. البراءة طبعا والهضامة وخفة الدم بهالريبورتاج يلي رح نشوفه سوا مع ضيوفنا. اشتريت قميص وبنطلون وساعة وسندل هاي وفرد. اوه اول يوم بالعيد بدنا نعيد على خالاتنا وعلى اخواننا وعلى جدادنا وجداد جدادنا. لا اي اشتريت بوت وبس، بوت واواعي. اواعي. طقم بابا. اواعي بنطلون اصفر و في هون 3 نجوم وما بعرف. شو بدك تسوي طيب بالعيد؟ بالعيد؟ اشتريت بنطلون وبلوزة وسندل. العاب. اشتريت العاب كثير مثل البرد، مثل الالعاب للاطفال. بنطلون جينز وقميص جيشي. مين بدك تعيد العيد؟ شو بدك تعمل؟ دو على الملاهي بس. أنا مين بادية؟ أنا. شو بدك تعمل؟ شو اشتريت؟ اشتريت بنطلون وقميص وجرابات ونظارات وبوط. شو بدك تعمل بالعيد؟ بدنا نهجم على حارس الشنابلين. رامي أورينت طفس، كل عام وانت بخير، أهلا وسهلا.